أمارين جولز اليوم أول مرة نكون موجودين in person. مجموعة نجد هي المجموعة اللي دشنتها، أو مستوحاة من التراث النجدي، من التراث النجدي المعماري، نقوش الأبواب النجدية، ومنها هذه الأيقونة حقت أمارين النجد كولكشن. الإشاعة حقتك اللي هي المشبك، سجلت فيها براءة اختراع مشبك للقطعة. هو مفروض يكون ورا، بس لأنه أؤمن إنه الجمال لازم يكون مستمر في قطع المجوهرات، وكمان إنه يكون شوي متغير، إني ما أطفش من القطعة بما إني أنا حدفع فيها مبلغ، أقدر كل مرة تكون بشكل بالطريقة اللي أنا أحب ألبسها. شيء أول مبسوطين فيه إنه جاي عندنا في السعودية، وبالذات عندنا في الرياض، وأكيد إنه الرياض راح تصير عاصمة للمجوهرات إن شاء الله في الأيام القادمة في كل شيء. فمرة متحمسين، مرة مبسوطين، وقاعدين لسه تونا داخلين المعرض، فقاعدين قاعدين نشوف شوي شوي.